حملة دفي خوك. Donc مازلنا جينا عند بلال شراقة TV. ياسين، الله غالب انا غلط، اروح قرب شوف كاميرامان. ياسين معروف بلي خدمنا page تاعي، page تاعو خدمت الملايين والعجب. Donc زاد دعمنا بملابس اللي رايحين يروحوا للناس الجنوب، لاقصى ناس الجنوب. الحمد لله ربي وفقنا. لا، اروح اروح اروح، زيد قلب زيد قلب. ربي وفقنا جبنا بونك الواحد الانسان مريض. ربي وفقنا ثاني جبنا مرحات اللي بزاف ناس مرضى تحتاجهم تماك في الجنوب، وزدنا جبنا les béquilles. ولا قدرني ربي وتعاونت انا وهذا وخممنا كيفاش ندخلوا منا بونك. مازال banque deuxième، مازال عندنا banque deuxième ثاني. خونا اللي مدونا نقولوا بارك الله فيك، خوتنا اللي يعاونونا ثاني في القش حوايج الحملة هذه اللي دايرها خويا موح. انا دايرينها كاع فكره، هذه مشاركين فيها كاع. خاوتنا من جميع واحد عنده حوايج مستعملة ماهوش يوتيليزيها، خوتنا راهم في الصحراء، والله العظيم الله المستعان. تاع باباه يلبسوا يا راكم شفتوا وين راح محمد والناس اللي راهم عايشين تما، كيما قال لك تريكو تاع باباه يلبسوا. الناس ما عندهاش واش تلبس. انت اللي راك تشوف فينا دوكا، sûr عندك حوايج ما راكش تلبسهم، ما راكش تيتيليزيهم، عيط لخوك موح يجي يديهم من عندك. راهي 10 9 تاع الليل ولا 10 تاع الليل مازال يدور ومازال يطل. كان في بومرداس دوكا، كنت بومرداس يا اخي. تيزي وزو. كان في تيزي وزو. راه الميزان بومرداس الاربعة ودخلنا. Voilà، راه جا لي حتى البوشاوي لهنا. عيطت له قلت له عندي شوية قش كنت مخبيه ثاني باش نروح به hors ولايه، قلت له ارواح ديه. ذئاب الالكترونية ثاني بزاف عطاونا الحوايج. خاوتنا هذه فكره، احنا نحملوا رسالة الى ناس، اروح قرب لي، احنا نحملوا رسالة لاهل الجنوب اللي احنا خاوه خاوه، نوقفوا معكم، نتآزروا. الجزائر واحدة موحده، قوتنا في وحدتنا ووحدتنا في قوتنا. ونعاودوا au même temps في نفس الوقت نحملوا رسالة انسانيه ناس شمال. كاين ناس اللي راهم مغبنه مورانا، كاين ناس اللي ما راهيش لاحقه، كاين ناس اللي راهي ساكنة في المناطق الحدوديه، كاين ناس لا حول ولا قوه. باش يروح لل dispensaire لازم له 700 كيلومتر. يعني حنايا اللي ربي وفقنا ولا قدرنا ولا نقدروا في بعضنا ونتعاونوا نلحقوا لهم، يحسوا باللي كاين ناس راهي تحس بهم. خاوتهم راهم يحسوا بهم، راهم يشوفوا فيهم. ونحن من الشعب والى الشعب حقيقة وواقعا وليس في المواقع. هذه هي خاوتنا. même الصفحات الجمعيات، كاين اللي ما يقدرش يحبط للصحراء. محمد راه مسبل نفسه وراه يروح وراه مسخر الله عز وجل باش يديبلاسي منا 1000 2000 كيلومتر. اما لا عاونوه وقفوا معاه. مجمع اللي عنده حاجة يقدر يتبرع بها، حوايج يدفي بها خاوته. ويشوفوا لنا pneu tout-terrain، اللي يعرف كاش واحد عنده pneu tout-terrain. بنوات باش يقدر يمشي بهم ال fourgon. اللي عنده بنوات خاوتنا لا في سبيل الله عاونوا خوكم راه واقف. لا لا معليش نشريوهم، نسيو نشريوهم. بنوات شوية شوية tout-terrain ولا جونطا، la jante بال pneu تاع ميتشيبيشي ولا اللي يطلع على Ford Transit. علاه؟ كي نكون رايح مشارجي في الصحراء ونخرجوا للرمله، البنوات هادو ما يكلاطيو على بالكم الطريقة كما راني صورتها لكم. Donc كي يكون pneu tout-terrain وتكون مشارجي مليح وتمشي مليح ما يكلاطيلكش ال pneu. ما تقدرش تروح 60 من للصحراء، راح تضرب 20 سنه. السلام عليكم خاوتنا، واش نقول لكم؟ جزاكم الله خير. خاوتنا اللي عاونونا بالحوايج ثاني نقول لهم بارك الله فيكم. محمد ربي يجازيك وربي يقدرك خوك وربي يحميك. الله يحفظك. هكذا خاوتي ادعوا له باش ربي يوفقه وباش ربي يحميه في الطريق اللي يمشي فيه. ندعو لنفسنا ربي يهدينا وان شاء الله يكون غاشي في جنازتنا، واذكرونا حين اموت. السلام عليكم. السلام عليكم.